السلام عليكم ومرحبا بكم في Auto Occasion Maroc. اليوم غادي نديرو جولة داخل سوق السيارات اليوم، وغادي نكتشفوا ارخص السيارات للبيع في المغرب مع موديلات مختلفة يمكن تلقى من بينها السيارة اللي كتقلب عليها. كنصحك تبقى حتى لاخر فيديو لان افضل السيارات ما كيبانوش كاملين من الاول، وكل دقيقة غادي تلقى سيارة جديدة بثمن مختلف ومواصفات مختلفة. اذا كنت من عشاق السيارات المستعملة ما تنساش دير الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، وإلا عجبتك شي سيارة كتب اسمها في التعليقات. يلا نبداو الجولة. أول سيارة معنا اليوم سيارة بيجو 206 سيدان موديل 2008، سيارة essence، la boîte manuelle. السيارة كتبان باقا نقية، كيقول مولاها الموتور باقي مليح نقي. بالنسبة ثمن السيارة كيقول مولاها 43,000 درهم، يعني 4,060,000 ريال. السيارة كتواجد بمدينة تمارة. سيارة نقية الصراحة كما كتشوفوا. جي وركب. السيارة بيجو 206 HDi 1.4، كتجينا 7 ديال الخيل، موديل 2004، carte grise، اقتصادية. وبالنسبة ثمن السيارة كيقول مولاها 5 المليون، يعني 50,000 درهم. السيارة كتواجد بحد السوالم. السيارة فيات بونتو موديل شهر 2 2026، كتجينا مازوت. بالنسبة لل kilométrage ضاربة 220,000 كيلومتر. الزاج القدامي électrique، la clim، radar de recul، jantes aluminium. وبالنسبة ثمن السيارة كيقول مولاها 78,000 درهم، 7,160,000 ريال. فورد فيستا موديل 2008، jamais accident. بالنسبة kilométrage ضاربة 183,000 كيلومتر، فيها radar de recul، الزاج القدامي électrique، la clim، 4 البنوات باقين جداد. وبالنسبة ثمن السيارة كيقول 71,000 درهم، 7,020,000 ريال. السيارة فيات سيينا كتجينا موديل 99، essence، 7 ديال الخيل. الضريبة السنوية كتخلص 350 درهم، يعني 7000 ريال، وراها خالصة ديال هاد العام. الصباغة معاودة، kilométrage ضاربة 220,000 كيلومتر. الروايد القداميين باقين جداد، موتور مزيان ما كينقصش الزيت، batterie باقي جديد، centralisé، الراديو. سبب البيع غير بغى يبدل السيارة. وبالنسبة للثمن ديال السيارة كيقول 22,000 درهم، يعني 2,040,000 ريال، وقابلة للتفاوض. السيارة اوبيل كورسا موديل 2008، كتجينا مازوت. بالنسبة kilométrage ضاربة 195,000 كيلومتر، moteur fiable ما كياكل والو، الوريقات مريقلين كلشي خالص. وبالنسبة لثمن السيارة كيقول مولاها 68,000 درهم، 6,160,000 ريال. السيارة كتواجد مدينة الدار البيضاء. سيارة داسيا لوغان موديل 2010، مازوت، كتجينا العمورية jantes aluminium، كاينة نص عمارة في السيارة. بالنسبة لثمن السيارة كيقول 67,000 درهم، 6,140,000 ريال. السيارة كتواجد مدينة الحاجب. السيارة كتبان باقا نقية اقتصادية، راكم عارفين داسيا. السيارة هيونداي i10 كتجي toute option العامرة، موديل 2013، باقا جديدة. بالنسبة la boîte كتجينا manuelle. وبالنسبة لثمن السيارة كيقول 73,000 درهم، 7,060,000 ريال. السيارة رونو كليو كامبوس موديل 2014، السيارة essence، هادي اليد الثالثة ديالها، باقا نقية، consommation faible، فيها 6 ديال الخيل، موتور 1.2. كيقول مولاها راه ممكن يتبادل مع اللي عنده شي سيارة كبيرة يتبادل معاه، ماشي مشكل. وبالنسبة لثمن السيارة كيقول 63,000 درهم، 6,060,000 ريال. السيارة كيا بيكانتو موديل 2007، بنوات باقين جداد، la clim. بالنسبة لثمن السيارة كيقول مولاها 58,000 درهم، 5,160,000 ريال. السيارة باقا نقية الصراحة. السيارة شيفروليت كروز موديل 2017، سيارة مازوت، carte grise، ومولاها ممكن يتبادل بشي سيارة أخرى. وبالنسبة لثمن السيارة كيقول 75,000 درهم، يعني 7,100,000 ريال. السيارة كتواجد بمدينة المحمدية. السيارة بيجو 208 مازوت موديل 2012، السيارة 6 ديال الخيل. بالنسبة لل kilométrage ضاربة 190,000 كيلومتر. الثمن السيارة كيقول 87,000 درهم، 8,140,000 ريال. السيارة داسيا لوغان موديل 2009 مازوت، السيارة باقا نقية كيقول مولاها. وبالنسبة لثمن السيارة كيقول 65,000 درهم، 6,100,000 ريال. وصلنا لنهاية الفيديو، وكنشكركم بزاف على الوقت ديالكم وعلى المتابعة ديالكم من القلب. الى عجبكم المحتوى ما تبخلوش علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس، حيت الدعم ديالكم كيعطينا التشجيع باش نكملوا ونجيبوا لكم احسن فيديوهات السيارات. اسال الله ان يوفقكم ويرزقكم من واسع فضله، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. خليكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.